واخيرا عملت المقاس الصغير ده. بجد كان نفسي جدا جدا اعمل الحجم ده. اوقات كتير بكون منتظرة ان حد يطلب مني اوردر لشكل معين او مقاس معين علشان انفذه. واوقات كتير قوي لما ما بيطلبش مني بصراحة انا بعمله ليا انا. لكن الشكل ده والمقاس ده بصراحة اتطلب مني، كنت سعيدة بيه جدا جدا. تورتاية القمر اللي معانا دي مقاس 12. شايفين؟ مقاس 12 صغيرة جدا. البورد مقاس 25. حقيقي بجد كنت سعيدة جدا وانا بعملها. ليها مميزات كده مختلفة عن كل الطرق. آه، طبعا هشرح لكم كل حاجة بالتفصيل في الفيديو. ما تنسوش طبعا الاشتراك واللايك الفيديو لو انتوا اول مرة تشوفوني. تورتيه القمر اللي معانا دي بجد انا كنت سعيدة جدا وانا بصممها او انا بعملها. دي تورتايه مقاس 12. انا خبزت 250 جرام دقيق سبونج لاني انا عملت واحدة تانية بيبي تورته، يعني تورتايه تانية من نفس الصاج. خبزت صاج بربع كيلو دقيق سبونج. تمام. ربع كيلو دقيق سبونج طبعا طريقته معروفة جدا، اللي هي 3 بيضات، ربع كوباية مية ساقعة متلجة والبيض ساقع، ومعلقة صغيرة خالص محسن جل وفانيليا ومعلقة خل. ما بياخدش 10 دقايق في الفرن. بيض يدوبك يهدى بس بنقشر الوش. وقطعته بأي قطاع عندك أو أي طبق أو أي كوباية، بصوا أي حاجة عندك مقاس 12. قطعته وخدت 5 طبقات. طبعا بقيت الصاج معايا عملت منه بيبي تورته قمر قمر بجد. نزلت لكم الصورة بتاعتها على لو حابين تشوفوها على المنتدى. هنا التورتيه دي بقى كانت مطلوبة كريمة بس. يعني هي قالت لي بصي انا مش عايزة اي حشوات، احشيها لي كريمة بس، يعني كريمة وقفليها لي وخلاص بس كده. يعني الطلب بتاعها كان يعني سهل خالص ومريح جدا. يعني نادر جدا لما حد بيطلب مني كده. يعني اغلب العملاء بيطلبوا بقى لا احنا عايزين حشوات كذا، لا عايزين كذا، الكلام ده كله. دي لا سهلت عليا الدنيا خالص. يعني بص ما جهزتش اي حاجة حواليا غير يدوبك بس الكريمة اللي انا ضربتها للتورتاية دي. قفلتها كده زي ما انتوا شايفين. يدوبك كنت بسقيها. تسقيها بقى بسيرب، تسقيها بالحاجة اللي انتي بتحبيها. سقيتها وقفلتها. ما خدتش معايا وقت خالص بصراحة، كانت سريعة جدا جدا. هخلصها هنا معاكم وانضف البورد بقى. خلاص هي كده تمام خلصت معايا. هنضف البورد ودخلها الفريزر شوية. دخلتها حوالي يعني بصوا يعني حوالي ساعة كده او اقل من ساعة، يعني تقريبا ساعة. دخلتها البورد هنا بنضف بس التورتيه من فوق. وبعد كده هنطلعها بقى واضرب لها الكريمة. طبعا الكريمة بتاعتها انا ضرباها وحطها في التلاجة. يعني انا ضربتها وحطيتها في التلاجة وطلعت الكريمة. اديتها ضربة كده بالمضرب. وهبدأ بقى اقفلها التقفيلة النهائية زي ما احنا شايفين كده. الإضاءة دي إضاءة الشباك على فكرة. يعني أنا ما كنتش أنا دخلت اشتغلت على طول، حتى نسيت أيد النور لأني كنت الصبح بدري. فكانت الدنيا منورة يعني، فحتى هتلاقوا الإضاءة مختلفة شوية. هنا بقى خلاص هبدأ أقفلها كده وبالسكرابر معايا وهبدأ اشتغل فيها. عايزه اقول لكم بقى ان التورت الصغنطوطه دي بيبقى شغلها صعب شويه عن التورت الكبيره. يعني دي عايزه شويه تحكم شويه منك. هنا كانت مطلوبه الشكل بتاعها محطوط عليها ورد، اللي هو الورد المجفف. يعني الورد اللي انا استخدمته ده بيبي فلاور مجفف. فانا اشتريت ليها مخصوص، يعني الاوردر بيطلب مني نزلت جبت لها الورد بتاعها مخصوص ليها. ببدأ اوزع الورد. انا جهزت الورد جنبي وقطعته. وببدأ ارص كده الرصة الاولانية. يعني انا بديها رصتين، يعني دي الرصة الاولانية. وشايفين الجزء اللي فيه كثافة ده ببدأ اخد نفس الدوران عشان ادي نفس الكثافة داير ما يدور. يعني ادي نفس الكثافة للتورتاية داير ما يدور. اديتها الرصة الاولانية وهبدأ ارص بقية الورد. سبحان الله، يعني الورد اللي كان معايا اللي انا شارياه للتورتايه يدوبك على قد التورتايه بالظبط، مع ان هي ميني تورته صغنطوطه خالص. بس يدوبك الورد كان على قدها. بالمناسبة هي كانت طالبة مني التورتايه دي تكفي فردين. يعني تكفي فردين دي مقاس 12، بس طبعا هي مرتفعة دي تكفي اكتر. يعني انا متهيألي دي تكفي 4 والله يا جماعة. لاني انا عملت البيبي تورته دي المفروض تكفي فرد واحد اللي هي مقاس 10. طلعت معايا تكفي فردين يعني ومشبعة جدا. طبعا حطيت هنا الكلمة اللي كانت مطلوبة.
طبعتها على ورق جلوسي، وانا شرحت لكم الموضوع ده كتير جدا جدا، واللي عايز يعرف الطريقه يقول لي في الكومنتات. بصوا بقى الغلطه اللي انا غلطتها هنا، انا بقى مسكت الشريطه كده زي العسل كده، يعني عسوله خالص انا، ورحت جايه محزماها. بصوا يعني عاملاها ازاي من تحت لفوق. لا وانا سعيده ومبسوطه جدا، يعني خلاص خلصت التورتايه اخيرا بقى. لا وبقص كمان بالمقص، وخلصت بقى وجاي بقى الف التورتايه. قلت ايه ده، ازاي يعني ده ازاي؟ بصيت لها كده بقيتش مصدقه، انا ازاي عملت كده؟ لا بتبقى يعني الواحد بيقع في مطبات كده والله يا جماعه وهو شغال، خصوصا بقى لما تكوني خلصتي وفنشتي وتلاقي حاجه طلعت لك كده ما تفهميش جات لك منين. طبعا اضطريت اشيل تاني الشريط الستان، وطبعا عمل لي علامه زي ما انتم شايفين كده. هبدأ بالسكرابر الصغنن، يعني انا جبت اللي هو الصغير خالص عشان الورد اللي انا حاطاه فوق، وببدأ اجلسها تاني. فطبعا المكان الشريط معلم، ابدأ احط كريمة واجلس. جلستها وحطيت شريط الستان هنا تاني اهو. بس انا ظبطته هنا على فكرة والله، مش يعني لا تفكروا ان هو مش مظبوط. ظبطته هنا ازاي بقى؟ لزقته من قدام الاول واحدة واحدة، ولفيت التورتاية واحدة واحدة عشان اخد الدوران، عشان ايدي تكون مظبوطة. على فكرة احنا بنتعلم كتير جدا، متفكروش ان الواحد مهما يكون عنده معلومات في شغله، ومهما يكون يعني بيرفكت، ومهما يكون لازم بنقع في اخطاء، ولازم يحصل لنا حاجات كتير. الحاجات دي كلها بنتعلم منها. عملت شوية قلوب قمر كده زي ما انتم شايفين فوق. القلوب دي عاملاها بعجينة السكر. آه، القلوب اللي فوق دي عاملاها من غير قطعات بطريقة حلوة قوي قوي. ان شاء الله هبقى انزل لكم الطريقة بتاعتها، طريقة جميلة جدا وسهلة خالص، تحسوا انها 3D كده. وطبعا لزقت عليها اللف، كلمة لف اللي هي كانت زي ما هي طالبة بالظبط. وكده التورتايه القمر بتاعتنا ما شاء الله خلصت. اتمنى تكون عجبتكم، واتمنى اكون مطولتش عليك في الفيديو ولا رغيت كتير. هستنى منكم الكومنتات بتاعتكم الحلوة اللي بتفرحني، وكلامكم اللي بيسعد قلبي بجد. اسيبكم في رعاية الله، وانتظروني ان شاء الله في فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.